اسمعني نقول لك واحد الحاجه، والله تبعوك عريبه لا طفرتيه، والله ما طفروا. كل هو بني كيندب، ها اللي كيقول لك شاري الحكام، ها اللي بايت سيدي فسان كيطوال قال لك سيدي فيه الناموس كيشوشوا علينا باش ما نلعبوش مزيان، ها اللي قال لك سيدي حنا كنتريني هما طالقين علينا الدرون باش يشوفوا الخطة باش كنلعبوا، وكل شنو كيقول. وها اللي كيقول لك سيدي كيشريو الحكام، ها اللي كيقول لك سيدي القجع الكولاسه. انتم صافي ارتحيتوا، ايوا الحمد لله، الحمد لله اللي ما ديناش، كي كنقولوا خيرها بغيرها. ولكن اللي كيبقى فيك الحال وهي انك توصل راس العين وما تشربش، هذه هي اللي كتبقى شوية قاصحة. يعني حنا شفنا اللعيبيه طوال فترة البطولة داروا اللي عليهم، تقاتلوا لعبوا، ولكن في التالي يجي السي ابراهيم وطبز لها عينيها. دقيقة 98 بمجرد ما غادي تماركي ديك ضربه جزاء غيسيف لي l'arbitre، ها انت عندك البطولة، وتلعب ضربه جزاء بديك الطريقة. يعني ما فهمتش واش انت حمق ولا مالك؟ زعما راك لاعب كبير، لاعب ديال ريال مدريد، ماشي شي لاعب عاد بادي وعندك خبره، كيوقع لك؟ ياك ما داك الحارس فاش جا كان كيوشوش عليك دار لك الطلامس. انا كنت قلتها في واحد الفيديو سابق، كنت قلت لكم بان هاد كاس افريقيا هذا تبعنا فيه النحس لحد دار السلام. يعني هاد الطريقة باش تسدد هاد البيلانتي تكون رابح بجوج ولا ثلاثة وما عندك غرض، لعب بهاد الطريقة هادي. يعني كون كان ضاع البيلانتي بشي طريقه مقبولة ما يبقاش فينا الحال، مثلا تيريتيها مجهده في شي زاوية وتبع الحارس وشدها، او لا طلعت للسما، ما يبقاش فينا الحال. اما بهاد الطريقة هادي تسدد بهاد الطريقة هادي وهي الضربة ديال البطولة، يعني مجرد ما غتماركي البيت غيسيف لي l'arbitre وتلعبها بالطريقة هذه، ما فهمتش. ولكن غيبقاو فيها شي وحدين مساكن اللي غيبقاو يتبعوا الشعوذة ويتبعوا الخرافات. ها هما بداو يخرجوا من دابا وقال لك اسيدي راه قالتها ليلى عبد اللطيف شحال هذه، قالت لك راه السنغال هي اللي غادي دير بطوله. ايوا تبعوا لي الخرافات والشعوذة وتبعوا لي ليلى عبد اللطيف. ولكن اللي ما مقبولش وهي الطريقة ديال ديك المشجعين السنغاليين اللي كانوا باغيين يهبطوا لل terrain، وفاش منعوهم الامن ناضوا كيضربوهم كيتشايروا عليهم بالكراسه. وشنا بعض عناصر الامن اللي كلاو العصا الصراحة هاد الله، هادشي هذا راه ما مقبولش. وكنقولوا للسي الركراكي ما تبقاش تدخل الشبوق اللي بعادين عليك. المدرب السنغالي ما عجبوش القرار ديال الحكم، ولو انه يعني صحيح 100% ضربه جزاء باينة، ما عجبوش القرار ديال الحكم وبغى يخرج، خليه يا سيدي يخرج، شداك ليه نتايا؟ تجمع اللاعبيه ديالك دخلهم لوسط ال terrain وقول لهم جلسوا وتسناو، خليهم يا سيدي يخرجوا. الحكم راه عنده واحد الوقت محدد، الا ما طلعتش الفرقة كيسيف ليها انت رابح. هو دابا كلشي غيرجعك على ظهرك نتايا. ايوا واش غادي نقول، الله غالب. هاد كاس افريقيا كما كنقول لكم راه تابعها على النحس، وراه نديوها كاع وما تسلكش بالهضره ديال عباد الله.